اليوم سوف نتعلم النسبة المئوية بين تاريخ البداية وتاريخ النهاية. عندما نضع تاريخ 11/9/2019 هذا هي البداية، والنهاية 11/10/2019. الفرق بينهما يوم. أما عندما يكون الفرق بينهما 12 شهر تكون النسبة 100%. 1/1/2019 31/12/2019. نلاحظ هذا الرقم 11/9/2019 11/11، فإذا له تقريبا شهر 9 نصفه، والشهر العاشر والشهر 11 نصفه، فإذا توصلنا إلى 18%. هذه هي الدالة التي تقوم بعملية حساب النسبة المئوية بين تاريخ البداية وتاريخ النهاية، من الدالات المهمة التي تفيدنا في الإحصاء. نرجو أن نكون قد قدمنا ما هو مفيد لكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس مفيد آخر.